شيخنا بارك الله فيكم، كثر الكلام عندنا في الهند عن مصاريف الزكاة. هل يعطى للقنوات الفضائية الدعوية بدعوى أنها تنشر رسالة الإسلام؟ وهل يدخل هذا في سبيل الله؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حول ما سألت عنه من الصرف على القنوات الفضائية التي تدعو للإسلام من الزكاة، هذا لا يجوز. الجواب أن هذا لا يجوز، لأن الزكاة لها مصارف 8 ليست دعوة إلى الله منها. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. نعم، والله عليم حكيم. فليس لأحد أن يدفع الزكاة لغير هذه المصارف أو الأبواب 8، لأنه هذا افتيات على الله سبحانه وتعالى. فإنما تنفق في الجهاد ليس في سبيل الدعوة إلى الله، لأن الدعوة إلى الله يمكن للإنسان حتى الفقير يجلس في المسجد ويدعو إلى الله، لكن الجهاد يحتاج إلى معونة ويحتاج إلى نفقة. وكذلك لا يجوز صرفها في بناء المساجد. نعم، ولا صرفها في شراء الكتب، ولو كانت كتب نافعة علمية، أن الرجل يستطيع يتعلم عند معلم وهو فقير في المسجد، لا يحتاج أن يصرف له من أموال الزكاة. فينبغي الالتزام بالقيود، بالقيد هذا الذي جاء في الآية في مصارف الزكاة. كذلك لا تصرف للناكحين، يقول بتزوج آخذ من الزكاة لا يتزوج، نقول لا، أكثر من الصوم فإنه لك وجاء، فليس من مصارف الزكاة النكاح. وهكذا نسأل الله أن يوفق إخواننا للدعوة إلى الله على بصيرة، والتي ليس من مصارفها الزكاة، سيما أن كثير من القنوات صارت تبتدع في أسلوب الدعوة، تأتي بالتمثيليات وتأتي مشايخ ضعفاء لا يحسنون العلم، وتتكلف تكلفات في الديكورات والأشياء، فكيف تصرف لها الزكاة ملايين؟ هذه من جهة أخرى وليس هي الأساس. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.